أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تلك بيمينك يا موسى. الله الله أحسنت. قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي. الله أحمد هذا الأداء حبيبي، الله يبارك فيك. وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. الله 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 أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الجمال. بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 حبيبي، أحسنت أحسنت. قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي. وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. وما تلك بيمينك يا موسى. وما تلك بيمينك يا موسى. قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. الله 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 أحسنت. أحسن وأجمل. قال ألقها يا موسى. الله الله فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا
سنعيدها سيرتها الأولى. الله الله الله. أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. جزاك الله. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش منها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف. الله يفتح عليك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الله الله. قال خذها ولا تخف. الله الله. سنعيدها سيرتها الأولى. الله الله الله. كمال كمال كمال. ممتاز ما شاء الله. ما شاء الله. أعلى صوت ما شاء الله. قال خذها ولا تخف. سنعيدها سيرتها الأولى. سبحان الله سبحان الله. يا كمالك كمال. ما شاء الله ما شاء الله. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف. سنعيدها سيرتها الأولى. جزاك الله جزاك الله ما شاء الله. क्या बात है कहाँ से लाते हैं جزاك الله جزاك الله. اللهم زد قال خذها ولا تخف. سنعيدها سيرتها الأولى. سبحان الله واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى. الله الله. أحسنت. يا بابا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء لنريك من آياتنا الكبرى. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف. سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
جزاك الله جزاك الله ما شاء الله. الله يفتح عليك ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طغى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله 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 أحسنت. ما شاء الله نور القرآن ما شاء الله ما شاء الله. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال رب اشرح لي صدري الله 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 أحسنت. ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله पूरी. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.